عإهدن أنا جيت تعرفكن على اللهجة المميزة لأهل زغرتا وإهدن، وعرفكن على هالمنطقة الحلوة، كمان هالبيت الغير شكل اللي قاعدة فيه، Le Luxe d'Ehden، بهال suite royale. رح أقضي ليلة أكيد كتير حلوة. وأول ما فتت شوفوا شو شفت، ممنوع النق، ومزبوط ممنوع النق. المطرح كتير حلو، إزاز، ليك هالمنظر شو حلو، مؤلف من living room كتير واسعة، kitchenette صغيرة مهضومة، ليكو أوضة النوم شو حلوة كمان كلها إزاز، والحمام. بحب أذكر إنه هيدا البيت بيساع لأربع أشخاص. المنظر كتير روعة، خرج قاعدة هيك برا، وأكيد اللي بحب يستمتع بهالجاكوزي هو موجود. نطلع من ال suite royale لنتوجه على هيدا البيت المؤلف من 4 غرف نوم، وهي أوضة القعدة الكبيرة، مطبخ جاهز لكل شي، حمام صغير هون. نرجع نطلع على الطابق الفوقاني لنشوف أول غرفة نوم، تاني غرفة نوم، وتالت غرفة نوم اللي هي أكتر من روعة. هيدي أجمل شي بالبيت، تطلعوا لبرا لتستمتعوا بهال view الحلو. شوفوا ما أجمله. وما بننسى كمان هالجاكوزي، بس الأحلى إنه ليكم هال view بيطل من الشباك، kitchenette صغير للاستعمال الخاص، والحمام ليكم هال view. ليكو التوت، طب ليكو التفاح كمان، هيدا التفاح الطيب سخنين وطازة. wow. وهيك فيكن تاخدوا البيض تستمتعوا بأطيب ترويقة طبيعية بهيدا المحل. والله بديش فل من هون، كيف معقول اترك هيك شيء وهيك منظر وفل؟ والكلب عم بيعوي كمان، مبسوط فيي وأنا مبسوطة فيك. وهيك.